الحمد لله ال message ديالي وصل لهاد الشناق، سمع وتمعن. قال لك خيطوا قلبكم خونا، حنا نجيبوا الكوستيمات اللي هادو كلهم كيربحوا. سمعتي؟ قال لك خيطوا جلالبكم، قال لك غنوليو حنا نجيبوا الكوستيمات. ما يجيولكش مع وجهك، وجهك وجه الشر يجي معاه النصب والاحتيال والكذوب والغش في المواشي. اما الصفا وشي حاجة اللي تبين بها وجهك وتبان بها شخصية بارزة وتبان واحد الانسان اللي بانت عليك النعمة ديالك، ربي ما يكتبها لكش. قال لك خيطوا جلالبكم، انا هو اللي قلت له خيطوا غا جلالبكم من هاد العافية اللي شاعله فيكم كاملة، خيطوا جلالبكم. سمعوا الهضرة الخطيرة اللي غادي يقول، وما غيقولهاش غير في فيديو، غيقولها في عده فيديوهات. اختو كاينه ولا ما كايناش؟ كاينه ولا غادا نبيع اختو؟ هذا خويا مع الصباط. قال لك الناس اللي كيجيو للسوق يشريو كتعطيه غا اختو، كاينه ولا ما كايناش؟ قال لك هو ولا كيستنطق الصحفي ولا كيطرح عليه السؤال يقول له كاينه ولا ما كايناش. الصحفي فقط كيسال ما كيجاوبش، وكيقول له واش كاينه ولا ما كايناش. والله الا كتعطيه غير اختو هاك اخويا باش تقهوى. دابا حنا كيعطيونا خواتاتنا، وما معنات هاد الهضرة اللي قال كتعطيه اختو؟ يعني ردينا خواتاتنا فاسدات. ومع من كيفسدوا؟ كيفسدوا مع الشناقه. يعني بحال كتقول هاد الناس اللي كيشريو كاملين الحواله وكيمشيو يشريو خواتاتهم اللي كيعطيوهم، وكيعطيوهم باش يشريو الحولي، واللي عندهم الفلوس هما الشناقه. ولكن الشناقه شدهم بوطزطاز من اللي هضرنا حنا على المقاطعة وهضرنا على العيد وخليه يبعبع، شدهم بوطزطاز، العافية شعلت ليهم في قزازبهم. ورانا قلتها في عده فيديوهات، ملي نتوما ما مضرورينش وعندكم البيع والشراء علاش كتهضروا؟ علاش كتجاوبوا؟ مثلا دابا انا كتعطيني اختي، انا كنهضر على راسي، انا ما نقولش هو راه الشرك المغاربة كاملين. انا كتعطيني اختي، ياك؟ انا اختي كتعطيني، وهو قال في واحد الفيديو الشناق قال لك كيهبط مع 2 الليل للسوق. اذا اختي انا الا كانت كتعطيني انا اختي، وهي اختي اصلا كتمشي تمارس الدعاره باش تصور باش تعطيني، ياك؟ كتمارس الدعاره باش تصور باش تعطيني، على هذيك اللي كيخليها الشناق في الدار ويهبط مع 2 ديال الليل، شكون كيبقى معاها؟ يقدر يرجع يلقاها كتوحم. زعما حنا كون قلنا هاد الهضرة على شي حد كون ناضوا تابعونا وما نعرف، وناضوا بغاو يديونا للحبس والشكايات ودوك الجمعيات ديال الكيلو وديك zéro تفاهه، ودوك الجمعيات اللي كيحاربوا الفساد وكيحاربوا الكلام الفاحش والساقط اللي كيروج مواقع التواصل الاجتماعي، واللي هو كي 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 اللي هو كي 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 كيرد يعني المجتمع ديالنا خاسر، وكيتفرجوا فيه اطفال، ودوك الاطفال كيتمرنوا منه. ايوا الجمعية ديال zéro تفاهه، حنا هضرنا على حقنا، ما هضرنا حتى على شي كلب، ما هضرنا حتى على شي حمار باش يبقى كيتهم في خواتاتنا كيعطيونا. راه حنا الرجال اللي كنخدموا، كما انت اللي كتخدم شكون عاطيك باش كتخدم؟ اذا انت عاطيك اختك باش تخدم. ملي انت يا قصتي لنا خواتاتنا ومسيتي لينا خواتاتنا وكيعطيونا خواتاتنا، شكون اللي عاطيك انت؟ انت شكون اللي عاطيك باش تخدم؟ راه غلا سولنا وقلبنا غنلقاو اختك في الامارات ولا غنلقاوها في قطر ولا في السعودية. ياك حنا ما قلناش عليك اختك عاطياك، انت اللي قلتي اختنا كتعطينا، هو ماشي مشكل. شوف ما طالعش ليا الدم تقولوا الحقيقة. شوف دابا هذا ما طالعلوش الدم كيقول الحقيقة، وهاد الهضرة على من قالها؟ قالها على الحواله وعلى كتعطيه اختو وجالس جادب. راه في هذا الفيديو هذا انا غندوزها لكم بنفس الجلابه وبنفس الصورة وفي نفس البلاصة، كيقول في فيديو اخر اختو اللي كتعطيه وكيمشي للقهوة كيدير commentaire. ودابا هذا راه قال كيقولوا غير الحقيقة. دابا انت الحقيقة قلتيها علينا حنا كيعطيونا خواتاتنا، الا كتقول انت الحقيقة فتاش الناقة راك كتقول الحقيقة حتى على الهضرة اللي قلتي علينا حنا وعلى خواتاتنا. بارك اللهم بارك. شحال قال لنا هذا عليها عبد اللطيف؟ 7000 درهم. 7000 درهم. ولكن اش قال لك رضوان دابا؟ قال لك اودي نعبروه 60 درهم الكيلو. الحولي ب 60 درهم للكيلو، اللي يكون في العلم ديال المواطنين ديال الشعب المغربي 60 درهم. ولكن حنا ما قابلينش 60 درهم، حنا اصلا بغينا غير 40 درهم، ما بغيناش 60 درهم. 60 درهم بزاف علينا، لا خصنا 40 درهم بالكيلو. واي حولي تعبر، واللي باغي البركة تحضر الله يطليه بها، الله يطليه بالشناقه. حنا ما بقيناش دوك الناس اللي غادي نضحيو كانه التضحية سنة، ولا غادي نضحيو تضحية لله تبارك وتعالى، ولا غادي غنديروا شي حاجة. ما خلاوناش هاد الناس هادو غاع سمعوا بان التضحية راه كتضحي، هذيك التضحية كتهديها الله، وديك التضحية راها سنة وشعيره من شعائر الله. شنو ناضوا يقولوا هما هاد الناس هادو؟ بغاو يضحيو لمولاهم، راه نضحيو بهم. هاد الناس ما خلاوناش نضحيو لله تبارك وتعالى. هاد الناس ما بقاوش كيقنعوا، عارفوا حاكمه علينا السنة، والسنة مؤكدة حاكمه علينا حنا، وناضوا هما كيديروا فينا اللي بغاو. هاد الشناقه، هاد المجرمين، هاد الشفاره. مرحبا. وديالها بعت خلاو عندها القلب، ها انتم والله ما بعد على القلب اللي بقات، ها بقاو تسناو تيقرب العيد. راه هي اللي غتبقى في راس مالك ان شاء الله بحول الله مع مرور الزمان. هذيك القنب هي اللي غتبقى في راس مالك، وغتولي حتى انت كتمشي ما تلقاش باش تشري الحولي، وتولي اختك كتعطيك وتجي دير commentaire باش تمشي تلقى الحولي رخيص في السوق. راه حتى انت غتولي ان شاء الله من الناس اللي كيتقضاو الحواله واللي كيعطيوهم خواتاتهم. خير موجود، البيع والشراء خدام. اسمع. والله الا خدام. خير موجود والبيع والشراء خدام. وبغيت الحراقيه والطزطيز اللي فيك، علاش؟ الخير موجود والبيع والشراء خدام. اش هدرك؟ الوجه ديالك كيشبه البوشه صاحبي، اقسم بالله يعطيكم بالوجه. تفكروا بوش ديال الرئيس السابق ديال الميريكان اللي كان شحال هادي. خدام. خليهم يكتبوا في الفيسبوك ولا ما عاد طحن اللي يشوف. هذوك اللي ما تيبغوش يشريو، هذوك على المقاسات يعطيهم خواتاتهم، يعطيوهم. الفيديو الثاني اللي كيقول فيه كيعطيوهم خواتاتهم هو هذا الفيديو الثاني اللي كيقول دوك المقاصه كيعطيوهم غير خواتاتهم باش يشريو وما كيبغيوش يشريو. مواتهم باش يمشيو يتقهواو. ها هو دخل حتى مواتهم، حتى المواد ديالنا كيعطيونا. مواتهم باش يمشيو يتقهواو، وبقى يكتبوا في الكومنتيرات شناقاو. شوف خير موجود، الكساب الله يعمر دار الكساب. لا بقات انا واحد العام كيشري عليا حوليه ولا الله يعمر دار الكساب. حتى حنا الشناقه عايشين مع الكسابه، تنعيشوا حنا مع واحد من العام لعام يجي يدير ليا حوليه ولا اخر. انا سبق لي وقلت لكم اخوتي، سبق لي وقلت لكم واش هاد الكساب اللي كيهضر عليه هو انا هاد الكساب اللي كيهضر عليه هو سبق لي وقلت لكم واش هاد الكسابه كيشريو الحواله كيعمروا بهم السدادر، واش ما كيبيعوهش لينا حنا؟ راه لينا حنا كيبيعوا، راه قسما بالله ما كيشبعوا في كرشهم هادو اللي كيهضروا هذا والكساب وحنا ودرنا وفعلنا ودرنا ودرنا ودرنا. حنا ما قديناش على العيد جلستوا تعايروا فينا، نتوما ما قادينش على الخطية وعلى الزلط، وما قادينش علينا على كلامنا هضرتنا، وما قادينش علينا نتشطروا حتى حنا وندافعوا على حقنا. اش داكم لهاد الحرفة؟ شنو داكم ليها؟ اش وصلكم ليها؟ قلبوا على راسكم. حتى نتوما صيفطوا خواتاتكم من الامارات والسعودية يعطيوكم. اش داكم لهاد الشيء؟ اش داكم لهاد الشيء؟ ما عندكمش الخواتات، عندنا غير حنا. حتى نتوما راه الخير تبارك الله، كاين اللي عنده بناتو، كاين اللي مرتو باقا تدك وتدردك، هو حالته تشفي. ايوا صافي، العربون باين.